معناتها نحكيو على اسبوعين باللغة العامه. فما شكون يقول معناتها نجمو نقولوا على dossier، هذوما ناس تولدت قبل الوقت نتاعهم، معناتها ال système نتاع l'immunité نتاعهم نفهموا شنو الحالة اللي هما فيها. وهذا الكل ديما نرجع مش نقول راهو مش معناتها حاله طبيعية اللي صار، والوفيات هذوما راهم ماهمش مش يتعداو ونقولوا خاطرنا احنا في قسم نتاع طب ولدان، donc le risque de décès موجود. راهو في الحالات العادية في غير الوضع اللي احنا اليوم عايشينه، le taux de mortalité بالنسبة نسبه الوفيات في الاقسام هذوما موجودين في تونس وغير تونس حتى في الخارج يفوت ال 40%. لكن كي نعطي الارقام هذوما ما يخرجناش من مسؤولية اللي حكينا عليها قبل ومازلنا باش نحكيو عليها. نحب نرجع للاخبار اللي تتداول وتقول راهو الدواء فاسد، سيرام فاسد. باش نعطيكم les détails، سامحوني باش ندخل شوية في التكنيك مش الناس تفهم، وندوروا الناس ونحاولوا مش نقصوا ونتضامنوا مع العائلات، خاطر هما مشكلتهم يلزمهم يعرفوا شنو اسباب الوفيات. احنا مش نستناو التحقيق، لكن on les oriente ونقولوا لهم القسم هذا كيفاش يدور وكيفاش يخدم، وعلاش الناس مشات تحكي على سيروم فاسد وعلى دواء فاسد واللي هو ما فما منه حتى شيء. في قسم في المستشفى هذايا فما اقسام اللي هما يولدوا فيهم، معناتها الحوامل اللي يجيونا فما 3 ولا 4 اقسام اللي الحوامل يمشيو معناتها يتجهوا، وما همش كان من تونس الكبرى، معناتها يجموا يجيو حتى من الشمال الغربي من 4 ولايات. بعد بخلاف الاقسام هذوما فما اقسام القسم هذايا تاع طب الولدان اللي في وسطه نجموا نعيطوا لها une salle blanche، une salle de préparation اللي نحضروا فيها l'alimentation نتاع الصغيرات هذوما. كي نقول alimentation نتاع الصغيرات ما نتصوروهاش اللي هي alimentation معناتها كيف ما احنا les adultes نشوفوا فيهم الكبار، لا، هما ce sont des préparations يخرجوا في des poches. donc هذاك علاش الناس تحكي على سيروم، ماهوش سيروم، ماهوش دواء، راهم ce sont des préparations اللي يصيروا في القسم هذاك في وسط وحده اللي هي normalement في وسطها كل les normes nationales internationales لحفظ الصحة et stérilisation، نقولوا لها salle blanche. نزيد نفسر، cette salle blanche est assimilée à un bloc opératoire. تصوروها يصير فيها التحضير، تحضير شنو؟ à partir من المواد اللي هي تطلع معناتها من ال pharmacie، مواد اللي هما عندهم كل الصلاحية اللي ثبتوا فيهم les pharmaciens une composition معناتها خليط من sérum glucosé من الدويات من ويتم الخليط نتاع هذا الكل مش نخرجوا cette alimentation parentérale. Et à partir de cette alimentation يتحطوا في des poches ويتعطاو للمريض. هذه حبيت نفسرها مش نحيو كلمة دواء فاسد. راهو فما في وزارة الصحة فما le laboratoire national contrôle médicaments، فما une direction de l'inspection pharmaceutique، فما une direction de la pharmacie du médicament. هذم الكل هما حريصين على le contrôle du médicament مش يوصل avec son AMM للمريض ولصيدليه المستشفى قبل ما يوصل المريض. donc ناخذوا هالدوايات هذوما الكل avec le sérum glucosé وتم معناتها الخليط نتاعهم مش نهيئوا للمريض les sachets هذوما les poches اللي مش تتم التغذية نتاعو منهم هما ويتعداو له في الدم. انا حبيت نوضح اللي ce n'est pas un médicament ولا un sérum qui est infecté ولا défaillant ولا périmé كيف ما برشا من الناس تحكي فيها. خليت بداو معناتها علاش باش نحكيو على الحالات هذوما كي خداو l'alimentation، وعلاش j'insiste باش نحكي على cette salle blanche و l'alimentation. لاحظنا معناتها احنا مش نستناو التحقيق، مش نستناو شنو هما les résultats de l'enquête، خاطر فما des prélèvements صاروا من الاعوان والاطارات نتاع القسم هذاك من اول ظهور حالات وفيات. صاروا des prélèvements في ال service كامل، حتى في ال salles blanches هذوما، وفما عينات اللي مشاو لل laboratoire والتحاليل نستناو فيه. لكن مش كان من ال laboratoire هذايا ولا مش كان من العينات اللي خذاوهم، فما كيف ما ريتوا انتم الناس الكل اللي معناتها العدل تدخل، النيابة العمومية دخلت، زادوا كي الجمهورية وخذاو حتى هما عينات ووجهوهم المخبر واحد اخر، مش ما نقولوش رانا نخدموا في نفس المخبر. رغم هذا الكل عندنا توا زوز عينات وزوز مخابر، فما عينه ثالثة اللي هي تفقديه ولجنه الخبراء اول ما خذاو الملف وتكونت اللجنة، فما زاده عينات تخذاو ومش يتعاملوا في مخبر ثالث تاع le laboratoire national de contrôle des médicaments، والمديره العامة هنا موجودة. لذلك مش نعرفوا احنا بعضنا ونفهموا في شنو نستناو، شنو هما المخرجات، شنو هما les résultats، نسمعوا في enquête شنو نستناو؟ نستناو في العينات هذوما شنو مش نخرجوا معناتها بهم كنتائج. لقينا اللي صغار اللي توفاو هذوما الكل فما كلهم معناتها جاتهم عوارض اللي خلاتنا نخمو في l'alimentation parentérale اللي خذاوها هذوما. هذاك علاش مشينا توجهنا مش نشوفوا العينات من الماكلة هذيا، لكن كيف ما قلت لكم كل القسم تم خذاو منهم عينات مش نشوفوا شنو هما الامكانيات نتاع الجراثيم ولا شنو هي الحكاية. توصلنا كيف تنجم تقول des constatations اوليه. Il s'agit d'une infection nosocomiale. شنو هي une infection nosocomiale؟ هذه une infection nosocomiale حاجة اللي المريض يتعرض لها داخل المستشفى. مانيش باش نجبد على des détails اخرين، اي واحد يشوف شنو هي une infection nosocomiale راهي حاجة ما هياش spécifique للقسم هذاك. كل الاقسام في كل المستشفيات في تونس وفي العالم اجمع معرضه ل les infections nosocomiales. Tant que فما manipulation، tant que فما un environnement فيه هواء، فيه ماء، فيه des paillasses، راهو le risque d'une infection في وسط السبيطار موجود. هذا الكل مش معناتها مقبول، غير مقبول. فما un taux اللي اكثر منه sonnette d'alarme واحد تقول لك وقف، يزي يزي، il faut voir شنو هو السبب نتاع cette infection nosocomiale. شو عملنا؟ شنو هما التدابير كي احنا بدينا on s'oriente vers la piste de l'infection nosocomiale؟ اول حاجة القاعة هذه وين يتم فيها تحضير الماكلة نتاع les nouveau-nés هذوما تسكرت. تقول لي ما قعدوا من غير ماكله؟ لا، عندنا le centre de greffe de moelle osseuse نتاع النخاع الشوكي، عندهم زاده une salle blanche وين يتم فيها التحضير. خذينا ما خذيناش نفس الدويات اللي موجودين في سبيطار نتاع وسيلة بورقيبة، لا، خذينا من بلايص اخرين، مش نخرجوا من الاطار هذاك خاطر مازال التحقيق ومازلنا نفركسوا في سبب معناتها l'infection. خذينا le laboratoire national contrôle médicaments، سامحوني، النخاع الشوكي، ومن توا قاعدين نحضروا فيهم منذ 7 مارس، تسامحوني كان غلطت، ولينا خرجنا cette unité وحدها en quarantaine مسكره، وولينا نحضروا المستحضرات هذوما الكل في قسم واحد اخر النخاع الشوكي في ال centre تاع النخاع الشوكي. شو عملنا اخر؟ كيف ما قلت لكم on a refait tous les prélèvements، ما قعدناش في ال prélèvement اللي صار في القسم هذاك من الاعوان والاطارات والمخبر اللي احنا التجأنا له في وسط ال service، deux autres prélèvements ونستناو توا في التحاليل هذوما الكل. اش عملنا اخر؟ خذينا les poches اللي هما déjà موجودين حاضرين واللي محطوطين معناتها في الفريغو واللي محطوطين في درجات اللي هما كيف ما معناتها يقولوا les normes nationales و internationales الا 40 degrés، و les poches اللي لقيناهم حاضرين الكل هزيناهم خرجناهم من ال service هذوكم والكل مش يتم التحليل بتاعهم. هذوما خذينا les poches اللي تصنعوا من 4 مارس وحتى قبل 4 مارس، لكن قبل 4 مارس العدد نتاعهم ضئيل جدا. اقدم وحيد لقيناهم تصنعوا في 4 مارس، معناتها تحضروا في 4 مارس، مش تصنيع، تحضير، خاطر كيف ما قلت هذوما خلطه. نقولوا قداش باش نستناو. احنا التحاليل هذوما كان مش نمشي معناتها مش ناخذوا une lecture معناتها اوليه مش نعرفوا on est orienté. هذايا si on veut être orienté, c'est 4 à 5 jours. لكن كانوا نحبوا نعرفوا الداء الرسمي نجموا نوصلوا حتى ل 10 ايام ونفوتوهم، لكن احنا مش نمدوكم بكل النتائج اول ما يحضروا النتائج الاوليه، خاطر déjà بدينا نحصروا شنو هو الموضوع وشنو هو السبب. بخلاف هذايا، سيد المدير العام نتاع direction de l'hygiène du milieu, protection de l'environnement، الفريق نتاعو زاد تنقل من نهار السبت وخذاو عينات في وسط cette salle blanche من الهواء، خذاو عينات من الماء وخذاو عينات من les surfaces، معناتها كل plan موجود في cette salle blanche الكل خذاو منهم عينات. هذوما يتعاملوا على 3 ايام، وفما un laboratoire de référence اللي احنا اتجهنا له في نابل، مش ما نقعدوش ديما في نفس les laboratoires، مش النتائج اللي تجينا تكون التمثيليه نتاعها والشفافيه التامه وما يبداش عندنا des doublons. يقول لك علاش يستعملوا في نفس المخبر؟ لقينا en matière d'hygiène, protection de l'environnement, le laboratoire de référence موجود في نابل. توا اليوم مش يصير le deuxième prélèvement وغدوه باش نعاودوا le troisième prélèvement, et au fur et à mesure النتائج تخرج مش نمدوكم بهم. فما سؤال زاد قال، فما حكايات خرجت معناتها في نحب نذكرها بالنسبه، خاطر انا قلت فما اشكاليات في الوزاره، مش في الوزاره، في القطاع ككل، في قطاع الصحه، وفما شكون حكى على ميزانيه. juste نحب نذكر وننور الراي العام. ميزانية وزارة الصحة هي الرابع ميزانية في ال classement par rapport aux autres معناتها budgets. الاولى الدفاع، الداخليه، التربيه، والرابعة هي الصحة العموميه. احنا كان مش نحكيو à peu près معناتها في les chiffres, peut-être للناس qui ne sont pas معناتها informés بالكدا، لو نقول ال budget فوق ال 2000 مليار بنسبة زيادة ب 6.5%. هذايا حليت parenthèse خاطر فما ناس اللي قاعدة تسوق ميزانية وزارة الصحة. هي بالحق راهو كان احنا مش نحبوا on cherche la qualité et la perfection, c'est tout à fait logique باش نطلبوا اكثر من 2000. الناس الكل معناتها كل اطار وكل corps في وسط قطاع يقول لك معناتها الميزانية نتاعي في القطاع نتاعي يلزمها تكون هي numéro 1. مانيش باش نحكي على شنو الوضع البلاد خاطر ماهوش هذا الاطار. عندنا معناتها بيبيات، عندنا رضع توفاو، عندنا حرقه، عندنا ناس قاعدة تتالم. مانيش توا باش نحاولوا نبروا موقفنا بشنية الميزانية وشنية واحد. مانيش باش نحكي توا على شكون هم طب تونس، على شكون الاطار الشبه الطبي، على شكون هم الممرضين نتاع تونس. مانيش باش نحكي على هجرة الكفاءات التونسية، مانيش باش نحكي على حتى les معناتها l'examen d'équivalence في فرنسا وغير فرنسا نحاول للتوانسه. هذا الكل الناس الكل تعرفوا، لكن ديما نرجع الازمة والقطاع والتشخيص نتاع القطاع، ولاد القطاع عاملينه هما بيدهم اللي صاحوا 20,000 صيحة فزع. وهنا نحب نحيي زميلي ونحب نحيي أستاذي عبد الرؤوف الشريف ونقول له سي عبد الرؤوف راك ماكش مسؤول وحدك، راهم هذو تراكمات سنوات، ماكش وحدك. انا بيتي نتحمل معاه مسؤولية خاطر كنت في وزارة الصحة ككاتب الدوله، كنت اطار سامي في وزارة الصحه، كنت مده 20 سنة في وزارة الصحة. الناس الكل نتحملوا مسؤولية تراكمات سنوات وماناش مش ناقفوا هنا. توا قطاع الصحة الكل est en état d'urgence، يلزم يكفي. سيادة رئيس الحكومة اخذ les choses en main. C'est vrai que سماني على راس الوزارة هذه للاشراف عليها بالنيابه، لكن هو en personne اخذ القيادة. اكاهو يزي. هذوما المواطنين، المرضى، الاطباء، الطاقم الطبي والشبه الطبي والممرضين هما بيدهم صاحوا صيحة الفزع غيره على القطاع نتاعهم وقال لك يزي. هنا. فما نقطة هامة نحب نقولها ما نجمش نتعدى عليها معناتها هكا مرة الكرام. فما توظيف للعملية هذه، فما توظيف. راهو نجمو في أي قطاع نحكيو على توظيف سياسي ونستعملوا السياسة، لكن أنا نقول لهم لا ثم لا، لا للتوظيف السياسي. كي تولي صحة بنادم، كي تولي وفايات، كي تولي حرقة، كي تولي ألم، كي تولي وجيعة، لا للتوظيف. 90 80 100 70 هاو باش يزيدوا، هاو باش يعملوا. وهنا باش نحكي لكم على الأرقام بكل شفافية. لا للتوظيف. راه الصحة ككل، المواطن التونسي مسو في كل شيء، كان في صحته هو الأساس، هي الأساس الصحة. ماناش مش نحكيو على أمور أخرى. الناس قاعدة تتساوم، الناس قاعدة تستعمل. مانيش باش نحكي كلمة تستعمل هي déjà توجع. Arrêtons، يزيو، خليو الطاقم الطبي والشبه الطبي يخدم على روحه، خليو الإدارة تخدم على رواحها. شنو؟ نسكروه، ناقفوه، ما عادش مش نقدموه، الناس ولات خايفة، مش قريب مش تربع يديها. لا، القطاع ماهوش مش يتسكر، القطاع ماهوش مش يقف حتى لاخر نهار في حياتهم. الطاقم الطبي والشبه الطبي والإدارة في وسط وزارة الصحة العمومية مش تقعد تخدم لاخر رمق، لكن يعرفوا اللي عندهم des défaillances، يعرفوا اللي فما des insuffisances، يعرفوا اللي فما un problème de gouvernance، والتشخيص يعرفوه، لكن لا للتوظيف. خليو الناس تخدم على روحها. نهار اللي ما ياخذوش les résultats de l'enquête، نهار اللي ما ياخذوش les résultats du rapport، نتحاسبوا. نهار اللي فما ناس ماهيش مش تتحاسب على اثر اللي مش يصير واللي مش يخرجوا التحقيق، وقتها الناس الكل نجموا نحكيو. لكن مادام توا التحقيق قايم الذات، استثقونا. هي من الاول فما ازمة ثقة راهو ما بين المواطن وما بين les professionnels de la santé، مش كان في القطاع العام راهو، حتى في القطاع الخاص، حتى هو القطاع الخاص قاعدين يتهاجموا. ازمة الثقة راهي موجودة. احنا من دورنا وانتم كاعلاميين راهو كان احنا توفى هالثقه وتنعدم في قطاع الصحة يا خيبه المسعى. من شيرتنا يلزمنا نحسنوا رواحنا، من شيرتنا يلزمنا نصلحوا رواحنا، مش ترجع الثقة هذيك. لكن دوركم انتم زاد كاعلاميين مش تعاونونا مش ترجع الثقة هذيك. مش معناتها احنا on est parfait و zéro faute، لا. شخصنا لكم الوضع وقلنا لكم الناس الكل c'est un problème de gouvernance اللي بقدره ربي في الايامات معناتها هذوما، في الاسابيع، في الاشهر، رانا مش معناتها مش نقفوا عليهم. كيف ما قلت لكم سيادة رئيس الحكومة a pris les choses en main، هكا هو معناتها ما عادش مش نزموا نزيدوا نقدموا بالازمه هذيا. حكينا على الارقام قداش c'est très important باش نعطيو كيف ما قلنا المتاجره والمزايده بالارقام. Exactement الوفايات اللي حصلت بعد في الازمة هذه، احنا حتى لنهار السبت عندنا 11 وفاه. البارح فما صغير bébé الله يرحمه un nouveau-né اللي هو توفى في ساعة مبكرة في النهار. لكن ماناش باش نقولوا كل حاله وفاه اللي مش تصير في طب الولدان، في اقسام طب الولدان الكل مش نحاولوا نربطوها بالازمه هذه. لكن رئيسة القسم تحملت مسؤوليتها، قالت ولو صار un décalage de 24 48 heures ما بين l'apparition de décès، يلزمنا on considère الصغير اللي توفى الله يرحمه اللي هي bébé c'est une fille اللي توفات، راهو نحسبوها في اطار l'infection nosocomiale اللي قاعدين نحكيو عليها. لذا نقول عندنا 12 وفاه. ال 12 وفاه هذوما ولو ال numéro 12 معناتها الرضيع عدد 12 اللي توفى، وقولها بكل معناتها اسف. علاش؟ على خاطر نهار السبت ونهار معناتها نهار السبت قلنا بدينا باش نخرجوا من الازمة، لكن l'apparition de ce décès-là تخلينا اللي يلزمنا نكملوا بنفس الوتيره، ويلزمنا خاطر ثم حاجة بربي مش ما ننساش، راهو المجموعة نتاع الرضع اللي خذاو معناتها l'alimentation parentérale هذايا العدد نتاعهم يتجاوز راهو اللي توفاو، وراهو في القسم ما قعدوش مربعين يديهم، قعدوا يخدموا على قدم وساق مش نحاولوا نمنعوا les autres bébés اللي هما بيدهم خذاو cette alimentation parentérale اللي احنا مازلنا شاكين فيها. ديما نقول في اطار الشك l'orientation diagnostique، معناتها احنا متوجهين vers المشكلة هذه. وهذاك علاش سيده رئيسه القسم تحمل مسؤولية وتقول le 12e décès انا نعتبره في وسط الازمة اللي احنا عشناها، معناتها نفس la cause. وبربي نحيو la polémique، راهو كي تقول نسبه الوفيات في طب الولدان تقول تفوت 40% مش كان في تونس. بربي on essaye de limiter les dégâts. هذوما بيبيات يتولدوا في حاله غير عادية غير طبيعيه، معناتها الوزن بتاعهم ساعات ما بين 400 وكيلو، 400 جرام وكيلو. العمر نتاعهم هذوما اسبوعيين، لكن الطب بتاعنا قاعد يتطور ومش يزيد يتطور ربي. هذاك علاش نسبه الوفيات اللي احنا نقولوا 40% نعتبروها راهي مازالت عالية، مازالت عالية، ويلزمنا نزيدوا نخدموا عليها بموارد بشرية كافيه، بموارد ماليه كافيه، et بقدره ربي. معناتها l'objectif d'ailleurs de développement durable حتى في العالم اجمع هو تقليص من نسبه هذه الوفيات، حتى وفيات الامهات ونجموا نحكيو عليها مطولا. موضوع الكراذر انا نقولها بكل اسف، موضوع الكراذر فما ناس تقول لك هو معمول به و déjà يعملوا به وحتى في العالم يمشيو بالكراذر، احنا ما عادش قابلين. سيد رئيس الحكومة توا عيط لي قبل conférence de presse قال لي عندكم شهر في يدكم، شهر في يدكم، وهذه حكاية الكرذونه وليداتنا، واحد محروق، واحد يعلم عليه الخلق، ونكمل انا نسلمه له في كرذونه. عندنا شهر في يدنا، عطاتوه لنا le deadline مش نبداو نحسبوه من اليوم. هذه الكرذونه ما عادش فما كرذونه، لا نقبل، وما يحس الجمرة كان يعفس عليها. ما نقدموه له في اي، لازم فما طريقه اللي تحترم الحرقة وتحترم الملايكه اللي في وسط الحاجة هذيك. ما نحبش نستعمل كلمة كرذونه، نوفاو منها الحكاية هذه. نوعدكم انا بيدي باش نتحاسب. Au bout d'un mois, la phase de transition هذه لازم، ما نجموش في نهار وليلة، لكن انا نوعدكم اللي au bout d'un mois هذه كلمة الكرذونه ننساوها. روح بشر، شو خاطرو صغير يتحط في كرذونه؟ On ne l'accepte plus. فما ناس قاعدة تاجر بالمأساة هذه، نحب نرجع اللي تاجر بالمأساة هذه، نعاود نزيد نأكد نقول له arrêtez، خاطر يا خيبة المسعى كان كفاءاتنا الطبية والشبه الطبية والإدارية. أنا راهو ناس تعرفني اللي خدمت معايا قبل، أنا ce n'est pas du corporatisme، أنا كي نحكي les professionnels de la santé اللي في الباب حتى رئيس قسم، هذوك هما les vrais professionnels de la santé واللي شادين القطاع، راهم كفاءاتنا قاعدين لا يزي. معناتها هما يلزمنا نعرفوا الناس الكل اللي راهو الطبيب ولا الطاقم الشبه الطبي كي يموت مريض اللي هو يتبع فيه منذ ايام، هو pour lui c'est un échec، هو pour lui حرقه. الرضع هذوما قبل ما يشوفوا امهم وابوهم، قبل ما يروحوا لجارهم، راهم عاشوا في سبيطار، عاشوا مع des professionnels ورباو عليهم الكبده قبل ما وصلوا لامهم ولبوهم. ما تتصوروش اللي كل وفاه تتعدى بصفة عادية. كان نحينا le côté humain les professionnels de la santé، ما عادش نسميهم professionnels de la santé. انا شفته وسامحني مش نقولها سي محمد، هو البارح اللي يبكي، هو البارح اللي يبكي، اللي يقول معناتها كيفاش وصلنا للازمة هذه. معناتها احنا اش باش نقولوا ل les parents؟ نعرفوا les défaillances ومشخصين القطاع، احنا اش باش نقولوا؟ يقول كانوا مات الاولاني، توفى الاولاني والثاني والثالث، c'est que احنا فشلنا، احنا فشلنا. وديما نعاودوا نقولوا لها راهم قبل ما يكونوا اولاد la famille هذيك اللي مش يتربى بقدرة ربي الصغير فيها، راهم اولادهم هما قبل الشيء هذا الكل. لذا كفانا متاجرة، كفانا متاجرة بصحة الناس، وكفانا متاجرة بأرواح ملائكات. أنا موجودة بحذاكم هنا، كل الفريق موجود وعلى ذمتكم بالنسبة للأسئلة بتاعكم. شكرا. شكرا. أنا سلطاني، إذاعة موزايك. شكرا مدام سونيا والفريق اللي معاك. نتمنى في ال10 أيام كيف ما قلت يعني النتائج الكاملة تكون حاضرة. وبالنسبة للتوضيح على المستحضر تاع التغذية اللي يقدم للأطفال، هذا شوية مازال فيه غموض، وكان نزيد تفسر لنا شوية. فما جزئية مهمة أنه صحيح توا قاعدين لاهين، الله يرحم الرضع ويصبر أهاليهم، صحيح لاهين تويكا في تشخيص الحالة نتاع التعفن حسب النتائج الاوليه، وصحيح قاعدين نراعيو في الاطفال المتبقين ممكن في القسم الولادي، لكن فما حاجة مهمة جدا اللي هي امهات ال 11 رضيع اللي توفاوا لحد تويكا. لحد توا ما سمعنا حتى حد يحكي هل انه فما رعاية نفسية طبيه. منذ قليل النائب هاجر بالشيخ احمد كانت حاطط تدوين على الفيسبوك، ونحبوا لهنا مدى صحة المسالة هذه، ما نعرفش وصلتكم l'information والا لا، انه والده احد الرضع المتوفين هي بيدها توفات خاطر تعرضت للتعفن. مدى صحة المسالة هذه، وخاصة اللهوه والاهتمام ب يعني اولياء المتوفين الله يرحمهم. شكرا. السؤال هذا je préfère اني نجاوب au cas par cas، خاطر ما نحبش ننسى وبزيد معلومه. المعلومة اللي فاتها très important معناتها de le signaler. فما trois niveaux d'intervention de soutien psychologique. يعطيك الصحة اللي ذكرتني باش انا نقول شنو صار. فما le soutien psychologique c'est de façon préventive، بصفة وقائيه. علاش؟ خاطر الوفيات هذوما صاروا في قسم الولدان، لكن قسم الولدان منين جاوا الوفيات؟ معناتها الرضع هذوما جاوا من قسم الولادات، ثلاثة اقسام اللي هما موجودين في المستشفى هذا. لذا فما encore des parturientes، فما نساء حوامل اللي هما توا راقدين في الاقسام هذوما. هما كي يسمعوا فما ازمه، كيفاش تحبهم psychologiquement يكونوا؟ حتى هي تولي elle refuse même l'accouchement. هذايا هو الازمه. لذا بصفة وقائيه عملنا une cellule de crise بالنسبة للنساء الحوامل اللي مازالوا ما ولدوش واللي هما موجودين توا راقدين في الثلاثة اقسام نتاع سبيطار وسيلة بورقيبه. فما niveau اخر d'intervention psychologique، هذايا le soutien pour les parents des patients، اللي les patients اللي هما déjà متواجدين وبقدره ربي خارجين لاباس في القسم هذا، خاطر هما كي مش يسمعوا اللي فما وسمعوا اللي فما وفيات، c'est tout à fait logique مش يولي ساكن في السبيطار، مش يولي ساكن قدام باب القسم. احنا الكل زاد حتى احنا نعملوها، كي يبدا عندك صغير راقد في المستشفى وتعرف اللي صغيرك هذاك فما وفيات حصلت في القسم هذاك. Donc il y a eu une deuxième cellule à un deuxième niveau de prise en charge psychologique pour les parents des enfants déjà encore hospitalisés. Et c'est tout à fait logique qu'il y ait une cellule de crise، وانا اكدوا لي من البارح اللي موجودة بالنسبة للامهات، بالنسبة ل les parents نتاع الرضع اللي توفاو، encore une fois الله يرحمهم. بالنسبة لسؤالك الثاني، انا ما نحبش نجاوب على حاجة نجهلها. نجم معناتها نثبت بالمعلومه. انا تسلمت المهام تاعي، je sais pas si je peux dire تسلمت المهام تاعي معناتها، وباقي في اطار استمرارية الدوله، راهو zéro période creuse، القطاع ما وقفش. Donc نجم نثبت في المعلومة ونعطيها لك لهنا. المستحضر باهي. المستحضر هنا مش نرجع مش نعاود نفسر المستحضر، c'est très important. فما وحده اسمها la salle blanche، c'est une salle de préparation. نتاع une alimentation المستحضر هذايا بالنسبة ل les nouveau-nés هذوما، للرضع هذوما، باش يتم المستحضر يتم à partir de دويات et de sérums اللي هما stériles وعندهم l'autorisation de mise sur le marché. معناتها tout le circuit de contrôle et de réglementation تعداو عليه. عندك دويات cachetés، عندك du sérum cacheté، المدة الصلاحية نتاعو valide خاطر تعدى à travers la pharmacie de l'hôpital، ويتم معناتها تحضير الخليط هذايا في وسط cette salle blanche اللي هي assimilée à un bloc opératoire. Donc اما هو كي يحضر الخليط هذايا يتحط dans des poches encore stériles اللي la forme نتاعهم و l'aspect extérieur نتاعهم peut معناتها faire semblant، je dirais، تشبه لل poche نتاع le sérum glucosé ولا نتاع d'autres معناتها مستحضرات. هذاك علاش صارت cette confusion. Je le dis pour la énième fois ونجم نزيد نقولوا اللي ما عندنا حتى دواء منتهي الصلاحية والا سيروم تم استعماله في وسط المحضور ال préparation هذه. شكرا. سيد الوزير. تفضل. أمين بالحساب التلفزة الوطنية، انت كنت تحدثت على الدواء انه الصلاحية نتاعو مش منتهيه، معناها انه التهمة تتوجه معناها الصيدلية المركزية وحتى تحدثت عن المخبر، معناها ما فماش اشكاليه. معناها الحديث عن مسالة شبهه فساد في المسالة هذه، خاصة الارتباط معناها المزودين الصيدلية المركزيه، نحبوا نعرف معناها فماش شبهه فساد في المسالة هذه. تفضل تفضل سامحني. وتحدثت انه المسالة تكون معناها مستحضر، معناها حسب ما نفهم التحقيق ماشي ينجم يكون الخطا بشري، حسب اللي سمعته انا تو نجم معناها نتوقع تقولوا خطا بشري ولا سهو ولا قلة انتباه. والمسالة الثانية، في الفترة هذه توفاو فيها 11 واحد في المستشفيات، معناها المستشفيات تاع الجمهورية كاملة، فماش وفيات في مثل هذه الفئة نتاع الاطفال هذه، وقمتوش معناها بالتحاليل اللازمة في المسالة. شكرا. هما الاقسام، باش نبدا لك من الاخر، الاقسام اللي هما اختصاص نتاعهم طب ولدان اللي موزعين في كامل تراب الجمهوريه، العدد نتاعهم 6. عندنا في صفاقس، عندنا في مستير، عندنا في سوسة، وعندنا 3 في تونس الكبرى، سامحوني كان واحد في المهدية، سامحوني نسيت بتاع المهدية، donc 7. إذا معناتها باش تعرف اللي العدد نتاعهم هذايا القسم الاقسام اللي الاختصاص هذايا، احنا كي عندنا اكثر من 300 مؤسسة استشفائيه عموميه، لكن العدد نتاع اختصاص طب الولدان ما يتجاوزش 7. لذا le contrôle نتاع 7 اقسام في وسطها 300 واش، ne pensez pas اللي الوزارة قاعدة تضرب ايديها، اللي à travers le Chofrome، avec à travers la société tunisienne de pédiatrie، à travers الاطباء والناس الكل. اول ما صارت l'enquête، c'est tout à fait logique اللي مش يسالوا au niveau des 6 autres services شنو صاير، لكن ما صارت حتى معناتها réclamation ولا je dirais confirmation اللي صاروا حالات مماثلة للحادثه هذه. انت تحكي لي على médicament، تحكي لي على فساد وشبهه فساد، بربي نسمعوا عندنا الاولاد يفضلكم. تحكيوا على شبهه فساد واحد، انا مش نقولها لك. ذولي نصايب روحي كنت واضحة في التشخيص، لكن نعاود. راهو اللي ماهيش اللجان هذيا اللي قاعدة تخدم، ما نحبش نستعمل كلمة لجان خاطر ولات péjorative، اما بالنسبة للبحث اللي قاعد يتم تو، راهو مش يتم محاسبه كل اللي مش تثبت عليه، لكن بصفة استباقية فما شبهه فساد، وخاطر احنا نسمعوا فما مزودين وفما ونسمعوا كل شيء، لا لهذا المجال اللي مش يثبت عليه معناتها البحث اللي باش يقول عليه قبل حتى ماناش باش نوصلوا للقضاء، خاطر احنا بيدنا كي نقول فما خبرات وفما تفقديه و من اللي او كل ما يثبت عليه اللي هو فما اهمال، je dirais bien اهمال، مانيش باش نحكي على دواء فاسد، مانيش باش نحكي على دواء منتهي الصلاحية. قلتها لكم من الاول، المستحضر هذايا est préparé à partir de médicaments اللي هما الكلهم عندهم les autorisations de mise sur le marché، والكلهم ce sont des produits stériles. Donc هي طريقة التحضير، هو la chambre اللي تم فيها التحضير et le service، وهذاك هو البحث قايم الذات tout autour de cet environnement. ونرجع باش نقول Le plus probablement, il s'agit d'une infection nosocomiale et non de produits périmés. شكرا. نجاة حسن، إذاعة تونسية. مدام سونيا، قداش من صغير خداو من المستحضر نتاع التغذية هذايا بالتحديد، وهل انه العدد نتاع الوفيات مرشح انه يرتفع؟ السؤال الثاني، الازمة نتاع الثقه. تو المواطن التونسي برشا يقول لك ما عادش نحب نهز نمشي للسبيطار نتاع العمومي. كيفاش نجموا نرجعوا الثقة بين المواطن والمستشفى العمومي وما يمشيش لل privé؟ شكرا. باهي. بالنسبة لل bébés اللي خذاو معناتها المستحضر هذايا، احنا المستحضر هذايا كي حضروه pour les bébés وحتى تتم معناتها la congélation تاعو وتتحط معناتها في les frigidaires في des degrés moins 40 degrés, ainsi de suite، حسب les normes. راهو ne pensez pas اللي احنا نعملوا في stockage بتاع اشهر، معناتها les préparations هذوما ما يفوتوش في 48 heures dans le معناتها في اكثر الحالات، فهمت كيفاش؟ 48 heures، 72 heures ما يفوتوهمش. لذا الواجب نقول معناتها في ال date هذيا، c'est très important de le dire، معناتها ne pensez pas اللي احنا ما نعرفوش شكون هم وليداتنا اللي خداو منه المستحضر هذا، معناتها العدد نجموا نحصروه. هما احنا صاروا 12 وفايه اللي احنا ولو ال 12 باقي نربطوه ونتحملوا مسؤوليتنا، خلي يكون في اطار الازمة هذه اللي عايشينها. لكن نقول لك le nombre de bébés، والبارح قالها سي محمد، اللي ما يتجاوزش معناتها الكل في الكل avec les décès ما يتزودش entre 18، 19، 20، ما يتجاوزش العدد هذايا. donc ونقول لك اللي البارح الحالة نتاعهم، الحالة الصحية بالنسبة للرضع اللي خذاو من المستحضر هذايا، راهو الحالة نتاعهم est stable. و d'ailleurs كيف تشوف ما فما حتى واحد في السبيطار هنا من الاطباء اللي هما موجودين، على خاطر ما ننساوش القسم هذاك قاعد يخدم بثلاثة اطباء مع رئيس القسم والطواقم الشبه الطبيه. عندنا une norme اللي عندنا احنا فرمليه على 12 مريض، هذوما زاد les normes يلزمنا on doit les respecter. donc قاعدين دايرين بهم 24 sur 24. وديما نرجع باش نقول اللي باش يخرجوا البحث هو اللي باش يطبق، مش نعلموكم به، واللي يلزمو يتحاسب مش يتحاسب. سيد الوزير. سيد الوزير. سؤال، هل انه سيد الوزير، هل انه فما توجه ل يعني تجميد نشاط الاطباء او المسؤولين يعني اللي في القسم هذا؟ فما توجه هذا؟ ثم لكن المحاسبة بصفه وقائيه ما فماش، ما فما في حتى مصطلح وما فما في حتى مجلد، وماهوش le principe نتاع الناس تحترم موارد بشرية نتاع قطاع قايم بالذات واللي هو مفخرة في الجهه. خاصة انه معناتها احنا مش نحاسبوا الناس بصفة استباقيه، لا لهذا المجال، لا للمحاسبة الاستباقيه والوقائيه entre guillemets si on peut l'utiliser. اللي مش يقولوا البحث هو اللي مش نمشيو فيه وهو اللي مش نحاسبوا الناس عليه. شو نوقفوا الناس احنا قبل ما عندك حتى نتائج، حتى نتائج اوليه نوقفوا في الناس؟ مش معقول. هو حتى في القضاء هو المجرم، الدولة ثبتت اهانته واحنا ما نوقفوه. خاصة انه مسؤولين داخل المستشفى هذه يقولوا انه لحظة بابي، يقولوا انه المسؤولية تعود لسلطه الاشراف. نعرف اولادنا اللي راقدين تو في السبيطارات شكون باش يداويهم. خاصة انه نجيبوا اطباء من الخارج، نجيبوا اطباء من الخارج واحنا نبعثوا اولادنا اطباء بتاعنا يمشيو يداويو في الخارج. يعني المسؤولية من الوزاره، اللي يقولوا انه المسؤولين في المستشفى هذا انه حتى الدراسات تتحدث على انه 12.5 من المستشفيات انها فيها معناها selon les normes internationales معناها. فهمني؟ حضرت في الندوة من الاول، انت كل جاوبت عليهم، اغزر. هذا جوهرة. سيدة الوزيرة، قلت لي فما خريطة أزمة موجودة في سبيطار وسيلة بورقيبة. البارح شفنا عائلات نتاع الرضع هذوما اللي توفاو يتم معاملتهم معاملة سيئة على الآخر، معناتها اللي يزيدش هم شوية على صغارهم، ما يقابلهم حتى حد، حتى موجودة يقعدوا يستنوا فيها في الشارع مطيشين من الصباح لليل، وهذا مش معقول، على الأقل تصرف. أنا نقول لك مش معقول، أنا نقول لك مش معقول قبل ما تسألني أنت، أنا نقول لك مش معقول، أنا قلت مش معقول، نبداو احنا كيف ما قلت فما الخليات اللي حطيناهم مع الاحاطة النفسية بالنسبة ل les trois niveaux، لكن ديما نقولوا ce n'est pas parfait. احنا نجموا معناتها ناخذوا الامر هذايا بكل جديه. انا بيدي باش ندخل، راني اول ما بديت لقاء هو لقاء معكم صحفي. نتحاسبوا واللي ديما نقولها اللي غلط مش يتحاسب، لكن فما كي تقول لي احاطة نفسية وفما ناس تمت معاملتهم واحد، هذايا ماناش باش نسكتوا عليه، ماناش باش نسكتوا عليه. حرقت الميت وكمل احنا نزيدوا معناتها كان معاملاتنا كان صارت بالحق، خاطر هذوما الكل des suppositions. انا مادام ما شفتش بعينيا، احنا شفنا سيد الوزير، انت شفت نصدقك، لكن احنا نفركسوا ونزيدوا نبحثوا. في نفس الموضوع سيد الوزير، يلزمني نخرج، سامحوني. تعويض العائلات سمعنا انه 570 دينار. انا عندي اجتماع توا. شكون الوزير؟ العائلات يدفعوا في 570 دينار باش يخرجوا الوضع نتاعهم. العائلات يدفعوا، العائلات هذوما يدفعوا في 570 دينار باش يتسلموا جثة الوضع نتاعهم. سامحوني بربي، هنا خلي نقولوها المسألة هذه. احنا راهو on est prêt à faire un deuxième point de conférence كي تلوم شيء. خليوا لي الوقت على الاقل انا نتنقل ونشوف بعيني ونجاوبكم على الاسئلة نتاعكم الكل. هذايا مش عدم ثقة بالنسبة للناس اللي قاعدة تخدم تو، هذايا مش عدم ثقة فيهم، لكن انا نتحمل مسؤوليتي في الاجابات نتاعي بالنسبة للمعاملات وبالنسبة لخليات الازمة و la prise en charge psychologique. Et on est prêt à faire un deuxième point de presse, un troisième, un quatrième point. خاطر ماناش en situation normale. On est en situation de crise. يلزمنا نعرفوها. راهم 12 ربيع اللي توفى ما هياش حاجة سهلة. وما هيش حاجة اللي يقبلها المخ. شكرا. خلي اللجنة تتكلم، خلي اللجنة تتكلم، خلي اللجنة. خلي أعضاء اللجنة متواجدين توا هناك. خليوا لي الميكرو. لا لحظة برك. لجنة. هاي مدام. لحظة برك. لحظة.